السلام عليكم، ام عادل معكم. واش راكم يا البنات؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. اليوم راح نديرو معكم la soupe تاع البطاطا، الحساء البطاطا. هاي اللي قطعناها شرائح كما تحبوا قطعوها parce que حنرحوها. هذا morceau تاع الدجاج، الصدر تاع الدجاج باش نفتوه. هذا معدنوس، هذا واسمه بصل شرائح، هاولي كما تحبوا قطعوه. هنا نحب نقطعوه هكذا باش نحمصو بالطبع. وحده جومبو دجاج، شوية سكنجبير، زوج سنينات توم، شوية فلفل الكحل. هذا الزيت البنات، الملح، شوية معدنوس، شوية زعتر. الزعتر يجي هايل في هاد la soupe. وهذه ربطه تاع نرموها هكذا، وشوية زبدة. نبداو على بركة الله. نديرو زوج مغارف ولا ثلاثة زيت البنات هكذا. نديرو شوية زبدة، حمسناها ليك. هذاك ال morceau تاع البصل حمسوه بالطبع البنات. هذيك البصل ديرو حبه ولا زوج حبات كبار باش تجي بنينه. هذيك حمس بنات. هادي زوج سنينات توم، هادي شوية سكنجبير، شوية فلفل الكحل. نديرو واحد جومبو دجاج، نزيدو شوية ملح. اللي يحب يديرها ما يديرش الجومبو ما يديرش، اختياري. انا نحبو parce que يجي البنه تاعو مليحة. نديرو شوية ملح، تجي روعه يا البنات. هادي la soupe خفيفة خفيفة تجي روعه. هاي دوك نديرو شوية زعتر، نديرو لها الزعتر تجي هايلة يا البنات، ال goût تاعها يجي هايل. شوية معدنوس مرحي، نديرو هذا الربطه معدنوس complet. هاي البنات دوكا كي تحمست نزيدو لها البطاطا. هاي البنات تحمس بالطبع شوية مع البطاطا باش ترد البنه هذيك تاعها البطاطا. هاي البنات دوكا نمرقو هكذا، دوكا نغلقو كيطيب. نولي معاكم البنات. هاي البنات شوفوا طابت. نصفي الدجاج باش نفتوه، خليه يبرد نفتوه. هايليك نحو هذاك المعدنوس الكبير. هاي البنات دوكا غنرحوها. صفينا هذاك الدجاج، دوكا نديرو البنات شوفوا الفرماج، نرمو داخل الفرماج ونبداو نرحو. هاي البنات رجعتها فوق النار تعقد شوية، تنحى لي غاز تاعها. هاني درت الدجاج هاوليك دوكا كيطيب نولي معاكم. هاي البنات شوفوا كيفاش جات هايلة ما شاء الله. دوكا هاي ليك شوفوا كيفاش جات روعه. دوكا نطفوا الفرنو، هاي ليك نخلوها تريح شوية نوريكم طبق التقديم. هاي ليك البنات، هاي ليك الحساء تاع البطاطا، la soupe تاع البطاطا. هاي ليك ما شاء الله البنات. رافقناه بالبوراك، هاوليك البوراك تاع الدجاج. هادي درنا الحميص خضر اللي درناها لكم في اليوتيوب، واسمه الحار خضر مع طوماطيش والثوم. وهادي رافقناها بشلاضه hors d'œuvre. وكثرنا les partages و les j'aime. والسلام عليكم.